بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الخالق من المخلوقين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين. حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين. حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين. حسبي الله رب العالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين. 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين. حسبي الخالق من المخلوقين حسبي الخالق من المخلوقين.
حسبي الخالق من المخلوقين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الرازق من المرزوقين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الله رب العالمين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا رازق المقلين يا راحم المساكين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الواحد الأحد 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الخالق من المخلوقين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين
المرزوقين حسبي الرازق من المرزوقين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الله رب العالمين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا رازق المقلين يا راحم المساكين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله الواحد الأحد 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الرب من المربوبين حسبي الرب من المربوبين سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الخالق من المخلوقين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الرازق من المرزوقين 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 سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين حسبي الله رب العالمين
حسبي الله رب العالمين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رازق المقلين يا راحم المساكين، يا رازق المقلين يا راحم المساكين، يا رازق المقلين يا راحم المساكين، يا رازق المقلين يا راحم المساكين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين، يا ولي المؤمنين يا ذا القوة المتين. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد سبحان الله أبد الأبد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الواحد الأحد سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله الواحد الأحد. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب ويا مفتح الأبواب. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا.